السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافية ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. كي دايرين بعدا مع صحيحتكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، لا نتوما لا اللي عزيز عليكم يا ربي ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. هذا الفيديو ديال اليوم البنات والله الا شحال هادي وانا باغا نصورو لكم، شحال هذا بغيت نصورو لكم، ولكن مع الوقت وصافي. اليوم عاد كتاب وقلت ضروري غادي نصورو لكم ان شاء الله. ايوا عاد كتاب اليوم كما قلت لكم البنات نصورو لكم. ايوا داكشي علاش استغليت الفرصة اليوم، كنت شوية مساليه ويعني حتى كانتي مسعفاني اليوم، وقلت ولا بدا البنات نصور لكم هذا الفيديو، وكنتمنى يا ربي يا ربي تفاعلوا ليا معاه ويعجبكم. شاركت معكم هنايا الطبقة الثانية ديال الدار. كما كتعرفوا راه باقي ما مصلوحاش، راه صورت لكم فيها شحال من فيديو، غير هو نصورها لكم يعني باش تبان لكم كيفاش دايرة، باش ما تبقاوش تخربقوا في الفيديوهات. ايوا هنايا سبقت لكم هاد الكوزينة الصغيرة. صراحة الكوزينة درناها هنايا غير على ود داك التكرفيس ديال العجينة، راكم كتعرفوا العجينة راه كتكرفس الدنيا كاملة، ولا الفران الا طيبتي الا كان عندك في الكوزينة راه كيكرفسها. صراحة داكشي علاش درنا هاد البلايصه هنايا. كان يقدر يكون فيها اي حاجة، ما تقدر تكون كاع كوزينه، ولكن حنا استغليناها صراحة ودرنا فيها الكوزينة. وصراحة هناتنا من داك التكرفيس ديال العجينة والسميده اللي كطيح من الفران، راكم عارفين هناتنا صراحة من داكشي كامل، مطرفه ويعني ما كتكرفش يعني الدار، راكم عارفين الزليج والحالة. صراحة هناتنا من هذيك الناحية. ايوا ها نتوما صورتها لكم، هي راه ما كبيراش، راه باينة من التصوير، راه غير على قد الحال، راه صغيرة، ولكن يعني راه بركة، يعني بعدا كما كان فيها فين تحركي وفين كلشي، يعني كتوقفي براحتك وكلشي وطيبي براحتك وكلشي. صراحة هناتنا كما قلت لكم من داكشي كامل. ايوا صافي غير هنا باش نشرح لكم، راه هنايا كنطلعوا مع الدروج من الطبقة الثانية، هذه اللي كنصور لكم فيها دابا راه الثالثة، عاد راه كاين السطح الفوق. صافي هاد البليصه ها نتوما داروها لينا هنايا، ولكن راه خطيرة جدا حيت مازال ما داروا ليها لا حيط لا والو. صراحة ملي تيكونوا عندنا الدراري راه كنخافوا بزاف من هذيك البليصه، كتخلع صراحة. انا كلي وكبيره وكلشي ولا وقفت عليها كنخاف. ايوا خلاص هذيك راه الطواليت حاشاكم. صافي دابا كنجيو لهذا ال couloir الطويل هذا كيخرج على برا، غير باش تفهموا كيفاش. دابا هي تبقى بحال قاسمينها، فيها جزء مغطي وفيها جزء فيه السطح، ما عرفتش واش فهمتوا ولا كيفاش. المهم انايا خرجت حتى لبرا باش نحاول نفهمكم شوية، باش نحاول شوية نفهمكم. صافي هنايا صورتها لكم من على برا كيفاش داير، يعني كاين السطح الفوقاني هو هذا اللي صورته لكم دابا، راه كنطلعوا به غير بهذا السلوم ديال الخشب. صراحة ما دايرين ليه والو، ما دايرينش ليه باش نطلعوا ليه. المهم كنطلعوا ليه غير بهذا السلوم. صراحة ما كنستعملوش بزاف النشير ولا الصابون، كنصبنوا غير هنا. راه كنصور لكم ديما الفيديوهات بلي انا كنصبن غير هنايا، وكتشوفوني في الفيديوهات فين كنصور لكم، يعني قليل غير الا كان شي خيوطه ديال هذا ديال التلفازه ولا شي حاجة اللي كنطلعوا لهذاك الفوقاني كاع. صافي هنايا الفيرمات ديال الناس اللي حنا يعني دايرين بينا هكا الفيرمات. صافي هنايا واحد stock ديال الماء، كما كتعرفوا راكم عارفين المشاكل اللي عندنا مع الماء. صراحة كنستوكي اي حاجة كاين عندي كنستوكيها لهذا باش ما يخصنيش الماء. ايوا صافي هذا تقريبا راه صالون، normalement صالون، ما عرفتش هنايا حيت هذا داير هذوك الحويطات، يعني راه ان شاء الله من بعد الاصلاحات راه اكيد غادي يكون بحال قلتي صالون في صالون، يعني هما هداكشي اللي مبلانين لهاد الطبقة اصلا. ما غيكونوا فيها لا بيوت لا والو. صافي كما قلت لكم اليوم كان شوية ديال الماء، هادو راه يلاه عمرتهم، غير كملت منهم وانا نصور معكم هذا الفيديو. صافي المهم باش تفهموا. صافي هنا الدخلة الاخرى ديال هذه هي الدخلة ديال الطبقة. المهم هاد الطاروات اللي كتشوفوا راه غير داكشي اللي خويت من جابر وسانيكروا، راه ما كايناش شي حاجة اخرى. عاد شي وحدين ديال الزيت ديال الموتور، عاد شحال من حاجة، اي حاجة قلت لكم لقيتها قدامي كنعمرها، حيت صراحة عندنا هذا المشكل ديال الماء مدوزها علينا بزاف صراحة، ولينا اي حاجة كانت خاصها تعمر باش حتى الا مشى الماء يعني كيلقى الانسان باش كيقضي. صافي انا صورت معاكم هذا، صورت معاكم البيترينا هذه الصراحة كانت في الطبقة التحتانيه يعني الثانية، ولكن من بعد ما صلحناها وداك الشيء طلعناها هنايا للطبقة الثالثة. ايوا هنايا خلاص راه ديما كنصور لكم في اغلب الفيديوهات، راه غادي يكون مألوف عندكم شوية. المهم هاد البلاصة درنا فيها داكشي، حيت صراحة ما كاين عندنا فين نديرو لتحت نهائيا. بغينا ان شاء الله حتى نصاوبوا واحد البلاكار كاين في واحد البيت ان شاء الله، على اساس نديرو فيه هادشي كامل. هاد المخاد اللي كيبان لكم هنا راه كلشي مصبن، ولكن يعني ما كاينش فين يدار، ما كايناش شي بلاصة كاع فين نديرو داكشي، علاش جمعناه تما. وهنا شوية ديال الزويتينات خليناهم حتى يطيبوا على خاطرهم. ايوا هذا الفريغو كما قلت لكم هاد البلاصة راه مألوفة عندكم حيت كنصور فيها بزاف. صافي والماكينه ديال الصابون، وهاد الطبلة حتى هي شايطه علينا هنايا. كنهزو غير ملي كنحتاجوها، كنحتاجوها بعض المرات في هذوك الفوطويات اللي الا بانوا لكم راه كنصور لكم في الدار لتحت هذوك القهويين، كنديروا معاهم هاد الطابله هكا ملي تيكونوا الناس وخاصنا نديروا شحال من حطه كنزلوها لتحت. وفي الايام العادية راه كنخليوها هنايا، حيت صراحة ملي كنديرها تكون دائما في الدار كتضيق ليا الدار بزاف. ايوا صافي هذه هي الطبقة ديالنا الثانية. الا بغيتو نشارك معكم ان شاء الله هذا الدار كاملة ان شاء الله قولوها ليا. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وبسلامه عليكم.